كنظن باننا غنقدروا نوصلوا هذا اللوغو في هذا الوقت، وانا قلت غادي نرفع التحدي ونحاولوا نبداو في هذا العالم ديال NFT بلا فلوس. يعني انا ما كرهتش انني ندير هذا الكيس ستادي باسهل الطرق باش اي واحد يتفرج لهذا الفيديو يتموتيفا ما يعطيش عذر راسو. كان الهدف ديالنا هو اننا نبداو من 1 درهم ل 10000 درهم، وقدرنا الحمد لله اننا نوصلوا حتى ل 100000 درهم واكثر. 100000 درهم شو مريض. نهار ذاك النهار اول ما نعست كيفاش انني نقدر نتواصل معاه بلا ما نتبلوكا في فايبر. علاش؟ حيت هو عندهم المينتين مع 7 الليل اللي هي 3 الصباح عندي. دونك ولي دابا خصني نعس مع 12 ونفيق مع 2 باش يلاه نشد مع التوقيت ديالهم. دابا هذا قضينا مع الغرض ما بقاش كيجاوب. لقيت راسي تبلوكيت ما عندي كندير، كنصيفط له ما كيجاوبنيش، ما عطاني 2 نفتي ما عطاني 1 ايثيريوم. ما يمكنش انك تتعلم وتوصل لشي حاجه من غير تعمل. فتنا داك لوغول ديال 100000 درهم اللي كنا دايرين عليه. متخيل هادشي كامل غير من بروجي واحد، من كلاينت واحد. هادشي باش نبينوا للناس بان راه ممكن ديرها. صعيب انك تقدر تقنع الدراري بان هاد البوسيبيليتي ديال تبدا ازيرو في هاد الوقت اللي راه ممكنه. دابا مزيان انا اللي قديت ليه السي، وانايا كنبغي الا كنت غنخدم شي حاجه نخدمها بروفيشنال. اخيرا عرفتي ما كنتش كنظن باننا غنقدروا نوصلوا هذا اللوغو في هذا الوقت. كان الهدف ديالنا هو اننا نبداو من 1 درهم ل 10000 درهم، وقدرنا الحمد لله اننا نوصلوا حتى ل 100000 درهم واكثر. 100000 درهم شو مريض. كنظن صعيب. 10000 دولار من توتوريال كان ديجا شرحوا لا ما يمكنش. اللي خاصك تعرف هو ان هذا صراحه من الاهداف اللي كنت بغيت نديرهم شحال هادي باش نلقى نموتيفي الدراري، حيت للاسف صعيب انك تقدر تقنع الدراري بان هاد البوسيبيليتي ديال تبدا ازيرو في هذا الوقت اللي راه ممكنه. دراري وصباح الخير عليكم، ومرحبا بكم بحلقه جديده من برنامج ويب مورنين. الحلقه ديال اليوم كيف ما كتشوفوا من العنوان ديال الفيديو تقدر تكون عارف ولا ما تكونش عارفه، هو انني انا بديت في 2017 ب 100 درهم، داك هو راس مالي اللي كان. حاولت انني ندير فيديوهات وفلوغات في القناه ديالي باش نلقى نوثق ونبين للناس حياه واحد الشاب مغربي اللي خرج من الخدمه وراس مالو 100 درهم، وكيفاش قادر انه يطور في راسو وشنو المشاكل اللي كيعيشهم باش حتى الناس تحس بهذاك الشيء. وتعي ما تقنع الدراري ان اي واحد يقدر يبدا ازيرو ويوصل لنتائج كبيره، ولكن ديما كيعتبروا ان هادشي مساله حظ ولا زهر ولا صدقات ليه ولا شي حاجه. قبل منها ب5 سنين من 2012 كنت بديت من والو مع الاودينس الاجنبيه، وكان اول بدايتي مع فايبر. وجات الفرصه دابا بهذا الموجه ديال عالم ال NFT واللي هو من اصعب المجالات اللي تقدر تخدم بهم بلا فلوس. كلشي تقريبا كيامن بان يعني 99% كيامنوا بان غير خصك الفلوس وراس المال باش تقدر تدخل لهذا العالم. كريبتو NFTs العالم غادي طياره حيت كلشي ولا خدام باخر التكنولوجيز واي واحد يقدر يدخل منه فلوس. وانا قلت غادي نرفع التحدي ونحاولوا نبداو في هذا العالم ديال NFT بلا فلوس. حاولت انني بعد ما درت واحد البودكاست مع السي سليم حميدي وحاولت نبين فيه نحاول نشرح التكنولوجي بشكل بسيط وبشكل اللي يقدر يفهمه اي واحد. نقدر نقول لك دخلنا فيه شويه الويب 3 داخله فيه هذا الشيء ديال البلوكشين، داخل معنا البلوكشين. مشيت للانستغرام بديت كندير فيديوهات اللي كنظنهم مفيدين بزاف الناس اللي باغيين يبداو، وكنت كنحاول نديرهم بواحد الطريقه صغيره، يعني فيديوهات ديال دقيقه اللي يقدر اي واحد يكونسوميهم بلا ما يعجز، يعني ما غاديش يعطي عذر راسو. من الايثيريوم من النيتورك وغادي ترجعوا الرينكبي من بعد غادي تحتاج. حاولت انني واحد الحاجه اللي كنت كنديرها في الباك جراوند هي انني كندوكيمونتي النهار. مثلا هنا فاش بدات القصه ديالنا، مثلا في 15 نوفمبر درت واحد الفيديو كنقول للناس راه ممكن انك تربح من عالم ال NFT بلا فلوس، ومشى كيقدمها كخدمه في فايفر. وانتم الاثمنه كيف ما كتشوفوا هنايا الواحد كيطلب مثلا. دونك كنت قررت انني ندير راسي متابع من المتابعين ديالي، وحاولت انني نبدا الخدمه بعد ما درت الفيديو. ما درتوش قبل كنت كنصح الدراري يديروه، ولكن انا ما بغيتش ندير داكشي في التطبيق حتى ندير الفيديو باش نكون كانني واحد من الناس اللي متابعيني. هذاك الفيديو بالضبط شنو قلت للدراري؟ كنت قلت لهم ببساطه الا بغيتي تفهم كيفاش العمل ديال هذا لي كوليكشن ديال NFT وكيفاش كيديروا يتقادوا هذا الشيء، ممكن تمشي غير اليوتيوب
ودير جينيراتيف ار بهاشليت، حيت كنظن انه من الناس اللي شرحوا لي كوليكشن والكرييشن ديالهم بطريقه بسيطه. انا كان ممكن بلاصه ما نجي ونقول لك سير لهادو ممكن نبروفيتي راسي، يعني غادي نجي ونهز داك المحتوى الاجنبي ديالو ونترجمو للعربيه، وغيوليو الناس يقولوا واو هذا كيعرف هذا يعني غيزيدوا يحترموك منها انت درتي كونتوني باش غادي تدخل الفلوس ولا شي حاجه، والناس غيبقى يقول لك واو هذا هو اللي كيفهم في كل شيء ولا. مي انا بالنسبه ليا هو انك تمشي تستافد من المصدر اللي استفدت منه انايا. في ذاك الفيديو كيكون كيدوي على كيفاش تكري كوليكشن نتاع 10000، وكيشرح كيفاش تخدم على سمارت كونترا اللي هي باش كان مينتي، وشرح حتى كيفاش تكري واحد المينتين بيج او لا واحد الضاب. هادو هما اللي شرح، يعني 3 ديال الحاجات. هادوك 3 الحاجات انا واخا شفت الفيديو غير بالزربه عرفت بانهم هما اللي ممكن نديرهم خدمات، دونك مشيت وقدمتهم كخدمات فايفر. انا راه نعرف ندير هادي وهادي وهادي. الناس اللي كانوا تفرجوا الفيديوهات اللي قلت لك درت هذه 3 سنين او لا هذه عام ونص، حاولت انا نتانسبيرا من دوك الفيديوهات اللي درت، يعني ما طبقت حتى حاجه جديده، طبقت فقط دوك المسائل اللي ذكرت في هذوك الفيديوهات بجوج، اللي هو الفيديو ديال هذه 3 سنين اللي ما دايا فيه حتى واحد، والفيديو ديال هذه عام ونص اللي كنت درتو في ويب مورنين. لهذا انا مشيت قدمت دوك الخدمات وخليتهم محطوطين تما يبقوا كيبانوا لي الناس كيدخلوا يشوفوهم. الا قلبتي في فايفر غتلقى بزاف كيقدموا هذه الخدمات، والاثمنه كيكونوا من $200 كيف ما شرحت في الفيديو حتى $1000 $2000 $3000. كنت عوال انني ندير هذه الخدمه ب $200 ونحاول نجيب 5 منها، يعني قدرت نجيب 5 يعني غنوصلوا للجول ديالنا اللي هو $1000، وبدينا من الزيرو. هذا هو التحدي اللي كنا عوالين نديرو. بعد ما درت دوك لي جيكس كيتسموا لي جيكس او الخدمات فايفر، بقاو كيجيو الناس كيصيفطوا ميساجات، كيصيفط لك ميساج واش تعرف تقاد ليا هذه، كنقول لهم مرحبا، واش تعرف تقاد ليا، مع انه انا ما كنتش عارف بزاف في الديفلوبمون حيت انا انفيستر، انا ماشي كودر، يعني انا ما عارفش الخدمه كي غادي ندير ليها بالضبط. الفيديو كاين ولكن انا ما شايفوش وما يعني ما طبقتش هذاك الشيء. كيجيو الخدمات، كيجيو شحال من واحد كيصيفط ليا ميساج كيقول لي واش نقدر ناخذ عندك هنايا، كنقول ليه بلاتي، يقول لي بعدا اعطيني شنو انت باغيني نقاد لك، نقول ليه شنو غادي نقاد لك، ولكن وكيجيو الميساجات ولكن حتى واحد ما دار، يعني حتى واحد ما شرا اوردر. اوكي، حيت انا كاتب لهم في الكيك تواصلوا معايا قبل ما تشريو. دونك الناس اللي جا كيقرا ديك الكيك، هذا السيد كيعرف يدير سمارت كونترا، هذا السيد كيعرف يدير هذه، ولكن علاش كتب لنا ميساج تواصلوا معايا قبل ما تشريو؟ لان انا عندي حساب جديد، وحنا هنايا ما جايينش بان نسرقوا الناس ولا. لهذا الا جا شي واحد وشرا عندي، جوج احتمالات اللي كاينين خايبين، هو ان هذا السيد يعني ما نصيفطليش داك السيرفيس وغادي يدير نيجاتيف فيدباك وغيطيح ليا داك الكونت من الاول، او لا انا نقدر يعني ما نعطيه حتى حاجه وغتصدق دايره فلوس تعطيه شي حاجه ماشي هي هذيك، وهذا كيتسمى السرقه. وحنا هنا جايين نخدموا، ما جايينش نسرقوا. بعدها تقريبا بواحد قلنا واحد 4 ايام ولا 5، جا واحد السيد قال لي بغينا نقادوا واحد 200 ضاب. هاد 200 ضاب هو واحد الموقع هو فين كتمينتي، فاش كتبان لك ديك البوطونه وكتكليكي على مينت، هذيك هي 200 ضاب. دونك قال لي قادها لي هاد 200 ضاب. الا تفرجتي الفيديو ديال هاشليب سهله، يعني كتقول له اعطيني واحد السمارت كونترا ديالك واعطيني واحد الاي بي اي، وكتوجدها ليه خدمه ديال ما كتاخذش منك تقريبا 5 دقائق، ولكن تقدر تاخذ منها $200 ولا $300. علاش كنعطي هذه الاثمنه؟ حيت من الاخطاء اللي كيديروا الدراري المغاربه اللي كنت تواصلت معاهم قبل، كيمشي كيتبان ليه الامور سهله، واخا المارشي تقريبا $200 $300 كيمشي يطلب هو غير $5 $6. وهذوك الناس الاجانب ملي كيجيو كيشوف شي واحد داير $5 كيحسبوا بلي هذاك السيد راه غينصب عليه ولا شي حاجه، وما كيشوفش من جهته، كيجي يشوف شي واحد اللي خدمته عطيها فالور. عارف بان ديك الخدمه راه غادي يعطيها، يعني غيضرب عليها تماره وهذا الشيء باش يعني داك الشيء باش طالب داك الثمن طالع. لهذا كنصح الدراري اللي باغيين يديروا هذا الشيء ما يبقاش يديروا اثمنه طايحين، حيت هذا ما غيفيدهم في حتى حاجه، حتى واحد ما غيتواصل معاهم. دونك السيد قال لي دير لي 200 ضرب، قلت له مرحبا على الراس والعين. تفرجت الفيديو، انا كنت حاط حدايا الفيديو في الجنب وكندوي مع السيد، وبديت كنتعلم هذاك الشيء من هنايا وكنحاول نطبق من هنايا. درت نفس الاشياء اللي كنت قلتها على ود فايفر، يعني الاساسيات اللي خاصك دير الا كنتي بغيتي تخدم فايفر.
لهذا تقريبا نقدر نقول لك يومين ما نعستش فقط باش انني نتعلم ونطبق ونحاول ندير داك السيد السيرفيس يكون شي حاجه بيرفكت. لهذا قلت ليه مرحبا، صيفط ليا قال لي راه حنا مزروبين عليه، هاد السمارت كونترا اللي بغيتك تقاد لينا، اي حاجه سولك عليها ديما مرحبا. حاجه وحيده اللي خاصك تاكد عليه، قول ليه ما تشريش عندي هنايا. علاش؟ حيت نتايا مازال ما ضبطتي الخدمه ديالك. ولهذا هو الرد اللي كان عليه على هذا السيد ملي طلب مني انني نقاد ليه السيت، بل انه كان قال لي حنا راه وقعت لنا مشكل في السمارت كونترا، خاصك تقاد لي حتى السمارت كونترا. انايا كنت صراحه عول غير على كيف قلت لكم المينتين داب بغا يجيني ساهل، يعني الشغل ديال 5 دقائق غنجيب 5 ديال الناس وحنا وصلنا ل 10,000 درهم اللي متفقين عليها. ولكن سمارت كونترا كنت كنقول واخا درتها كخدمه نخليوها من بعد حيت شويه يعني صعيبه. واخا هكذاك بما ان السيد محتاج العمل ديالي قلت ليه مرحبا. قال لي واش نقدر نشري عندك دابا باش ناخذ؟ عاود تاكدت عليه لا ما تاخذش عندي. قال لي علاش؟ قلت لي انا غنمشي نقاد الخدمه اللي طلبتي مني وغنحاول نوجدها لك، وإلا عجباتك مرحبا. يعني انا ما كرهتش انني ندير هذا الكيس ستادي باسهل الطرق باش اي واحد يتفرج لهذا الفيديو يتموتيفا ما يعطيش عذر راسو. ولكن قلت ليه لا، عاود اكدت عليه نفس الحاجه اللي قلت لك، قلت ليه ما تشريش عندي، انا غنمشي نحاول نقاد لك الخدمه وإلا عجباتك وتما ياخذها عندي، ما عجباتكش ما عندي حتى شي اشكال. انا كاتب في السيرفيس غنقادهم تقريبا في يوم او يومين، دونك كنا متفقين على يومين. انا ما خدمتلكش داك الشيء بيرفكت بلا ما تخلص، ولكن السيد قلت لي غتعطيني 3 ايام باش غادي يعني نقاد لك هذه الخدمه. اوكي من بعدها بدا كيصيفط لي بزاف ديال الشروط. هاد السمارت كونترا بغيت فيها البريسيل، بغيت يعني الناس يقدروا يشريو باثمنه مختلفه، بزاف ديال الحاجات اللي ما مذكورينش في داك الفيديو اللي انا باغي نشوف. هذاك النهار اول ما نعست، يعني الناس اللي متابعيني في انستغرام راه شوف بان يومين تقريبا ما نعست، هي انني حل البيسي. وانا ما محتاجش اني ندير هذا الشيء دابا، ولكن بغيت الشباب اللي صغار مني، حيت دابا انا في الثلاثينات، الشباب اللي عندهم 17 عام 18 عام ومازال عندهم الصحه والجهد لهذا الشيء انهم يقدروا يبداو. ملي دويت معاه قلت ليه دابا انت قلت لي ندير لك لي بريسيل وهذا الشيء، قلت ليه انا ما غاديش نقدر نخدم ب $300، قلت اجي نجرب الحظ ديالي نقول ليه $1000. انا المهم قلت لي انا راه هادشي غيتقام ب $1000 حيت عندك هاد لي بريسيل وانت زدتي عليا بزاف ديال الشروط دابا. وكنت قلت في البودكاست مع السي سليم حميدي ها كيفاش كنقرا السمارت كونترا نتاع اي بروجي. اول سمارت كونترا كدوي لينا على اللي حنا دابا سميناها ال NFT. لهذا مشيت طبقت نفس الحاجه، مشيت قلبت على بروجي ال NFT اللي فيه البريسيل ومشيت دخلت كنقرا السمارت كونترا ديالو حتى بان لي المقطع المتعلق بالبريسيل. هزيت هذاك الكود وانا نحطو في نفس الكود ديال هاش ليبس، حاولت نجربو هو يخدم. وراه الرزق كاين كثير الشباب، كثر الا كنتي كتميتريزي الخدمه ديالك. حيت هذا السيد جا عندي انايا واخا انا عندي كونت جديد وبغاني نحل ليه المشكل. وباش نكونوا متفقين راه ديما غادي يجيك هذا السؤال، واش فايت خدمتي شي بروجيات قبل؟ لهذا الجواب ديالك باش تخرج من هذا الاشكال، حيت انا كان عندي كونت جديد، هو انك تقول ليه انا الخدمه ديالي هي اللي غتبان لك، انا غنخدم لك الخدمه قبل ما تخلصني، ولا عجباتك وخذها، ما عجباتكش ما تاخذهاش. من بعد ما سالينا الهضره قال لي صافي انا غادي نخلصك. انا صيفط ليه تما اوفر حيت كاينه هذه القضيه في فايفر، ابار الاثمنه اللي دايرهم نتايا في لي سيرفيس كيمكن لك تعطي اوفر لهذاك السيد. بغيت نخلصك بالكريبتو، ما بغيتش نخلصك زعما باي بال ولا بالكاش، بغيت نخلصك بالكريبتو. قلت لي انا ما يمكنش نقبل، يعني ما عنديش كيفاش نقبل الكريبتو، راه فايفر ما كتقبلهاش، يعني انت غتخلص فايفر ما غتخلصنيش انايا. وعلى علم كان قبل من هذا الشيء كان قال لي بغيت لي كونتاكت ديالك ديريكت، بغيتك تعطيني كونتاكت واتساب ديالك باش نتواصل معك. هذا الشيء وقت وسط الهضره قالها لي، وما يمكنش انني نعطيه الكونتاكت ديالي ديريكت حيت هذا الشيء ممنوع في فايفر. الا عطيتي الحساب ديال عطيتي الكونت ديالك واتساب او الايميل، هذا غادي تسبب في اقفال الحساب ديالك. ديما كنت كنقول ليه راه ما يمكنش اننا نتواصلوا برا، خصنا ضروري نخدموا غير في فايفر، هي كتحميك وكتحميني حتى انايا. لهذا ملي وصلنا للخلاص صيفط لي $1000 وهو قال لي راه عندي كريبتو خصني نخلصك بالكريبتو. قال لي صافي غدا غنمشي نفيرسي لك الفلوس فايفر وصافي، وانت صيفط لي سمارت كونترا وصيفط لي هذوك الامور. قلت ليه مرحبا.
مشى وانا طيح ليا في راسي. قلت دابا الا خلصني $1000 غتوصلني منها $800 حيت فايفر كيقطعوا 20% وما غيوصلوا الفلوس حتى من هنا 14 يوم او لا شهر في بعض الحالات حيت الحساب جديد. وهي طيح ليا واحد الفكره كيفاش انني نقدر نتواصل معاه بلا ما نتبلوكا في فايفر. وهي تجيني فكره وانا نوض شحالت البيسي هذيك 5 الصباح يلاه كنت غنتكا في ديك الساعه بين 4 و 5 وقت 5 وانا صيفط ليه السلام قلت ليه واش عندكم نتوما في هذا البروجي ديالكم تويتر ولا ديسكورد. واش عندكم اكتيف واش كتخدموا بهم ويقول لي راه عندنا. قلت له واش ممكن تصيفطهم لي باش نزيدهم في السيت حيت راه ضروري خصهم يكونوا في السيت. وقال لي مرحبا هو يصيفطهم ملي صيفطهم وانا نمشي عنده الديسكورد وانا نكتب لهم واش كاين شي واحد انا سميتو هادي بديك السميه اللي كيدوي معايا في فايبر ملي تاجي نطونطيو صيفط الادمين واش انت هو هاد السيد فلان قال لي انا شكون معايا قلت ليه معاك السيد اللي كان كيدوي معاك في فايبر وهادشي وقال لي انت هو قلت ليه قلت ليه وصافي قلت له ما كنت باغي ندير لك لا ديسكورد لا في السيت لا حتى حاجه راه قلتها لك حيت انت طلبتي تخلص بالكريبتو فايبر راه ما عندهمش الكريبتو زائد ما يمكنش نعطيك شي السوشيال ميديا ديالي فين غنتواصلوا بلا ما يقفلوا الحساب. قال لي صافي نكملوا الهضره ديالنا هنا تما قلت ليه صافي ها هو الواليت ديالي ممكن انك تخلصني. قال لي مرحبا قال لي شحال قلت له غتصيفط لي 0.3 ايثيريوم داك الوقت كندير $1300. قال لي راك زدتي عليا قلت له والله عجبك قلت له بغيت تخلص هنايا بالكريبتو غتخلص 0.3 قال لي ماشي مشكل قال لي انا نخلصك. المهم راك وفرتي عليا بلاصه ما نمشي للبنكه عاد نصيفط لك. قال لي انا ماشي مشكل هو يصيفط لي هذيك 0.3 ايثيريوم نقول حنايا تقريبا $1200. صيفط ليه سمارت كونترا اللي قديت ليه صيفط ليه المينتين داب اللي قديت ليه. وعلى فكره بعد ما قديت سمارت كونترا كان خصني نديبلويها في البلوكشين باش ناخذ واحد الاي بي اي وواحد المعلومات ديال سمارت كونترا باش نقدر انني نستعملهم في الويب سايت او لا المينتين داب. وحنا دابا البروجي مازال ما بغينا نلوحوه للناس يعني كان خصنا نديروها في التيست نيتورك. اوكي هاد التيست نيتورك كنت دويت عليه في واحد الفيديو من الايثيريوم من النيتورك وغادي ترجعوا واحد الفيديو في انستغرام حتى هو من دوك الفيديوهات اللي درت كنت دويت على رينك باي. التيست نيتورك داير بحال الايثيريوم ولكن هو كنتيستيو فيه الامور ديالنا وممكن انك تاخذ فيه الايثيريوم بطريقه مجانيه. لهذا كانت هو الطريقه ديالنا باش اننا نديرو الديبلوي. وانا في داك الفيديو اللي درت في انستغرام حاولت نعلم الدراري الرينك باي والتيست نت باش ياخذوا واحد الايثيريوم باش في حالات كنتي خدام مع شي واحد بحال هذا السيد تعرف كيفاش تنقذ الموقف. مثلا بحال داك السيد قلت ليه التيست نتورك ما كانش عارفها قلت لي دابا حنا خصني نعطيك انا التيست يعني خصني نعطيك الضاب باش نعطيك الضاب كاينين جوج حلول هي نديبلويو ونبداو الخدمه تبدا البروجي ديالك دابا باش نمشي نكمل لك انا ديك المينتين داب ولا حنا غنديرو غير في التيست حتى نجربوا على خاطرنا يعني كل ما كنتش عارف دوك المعلومات ديال رينك باي والتيست نت ما كنتش غنعرف ندير هذا الشيء. بل ان السيد قال لي كيفاش نقدر ناخذ ايثيريوم فابور ديال الرينك باي. يعني اي واحد تفرج في هذوك الريلات اللي كنحطهم يونس قاسمي في الانستغرام ديالو هذيك لا بيريود كان بامكانه يلقى دي سوليسيون كون مشى خدم مثلا في فايفر وقدم خدمات بحال اللي دار يونس مع داك السيد ويلقى دي سوليسيون اللي كانوا تشرحوا في دوك الفيديوهات. داكشي باين شويه د ليفور صح. درنا ديبلوي في تيست نيتورك قديت ليه المينتين داب قديت ليه الامور كامله وصيفطتهم ليه في الديسكورد ويخلصني سالينا امورنا. دابا حنا شادين الطريق غاديين عند خاي سليم باش نبشروا باللي راه قدرنا نوصلوا للهدف الاول واللي هو كنا دايرين واحد التحدي من درهم يعني ل 10000 درهم وكنظن غادي يفرح بزاف حيت قدرنا نوصلوا ليه غير في يومين. To put it all on the line. Ooh, yeah. بقى لنا واحد الشرط اللي كنا درناه هو انه يصيفط ليا جوج ديال NFT من البروجي ديالو. هذه مهمه
ملي كنا كنتفقوا في فايفر كنت قلت ليه غادي تخلصني $1000 هادو من لي بروبوزيسيون اللي عطيتو وغتعطيني جوج NFT في البروجي ديالك. وغادي ننصح اي واحد يدير هذه القضيه الا خدمتي في شي بروجي عندك فيه بصمه ديالك ضروري تطلب شي NFT ولا جوج باش البروجي الا نجح تكون عنده واحد القيمه. لهذا ملي سالينا بقات بيناتنا ديك جوج NFT حنا سالينا الخدمه مع بعضياتنا. من بعد قال لي واش ممكن تعاونني انني نديبلوي في المين نيتورك حيت هو ما عارف والو. تخيل ان السيد عنده بروجي وما عارف حتى حاجه، يعني يكون هاد 24 ساعه ما كانش سبيند في التعلم كون ما عرفش نعطيه الحلول وهو اصلا ما فهمش يعني ما فهمش بزاف. دونك قلت له مرحبا على الراس والعين. قال لي شحال نخلص؟ قلت له ما غتخلصني والو انا نعاونك في سبيل الله. قلت له اعطيني واحد اني ديسك داير بحال تيم فيور. دخلت البيسي ديالو عاونته في الديبلوي باش نعرف نديبلوي في النيتورك. مره اخرى مشيت رجعت للفيديو اللي دوينا عليه تاع ليبس شفت مزيان حاولت انني ما نغلط حتى حاجه حيت وليت داير هذا البروجي بحال اللي ديالي حيت هذا السيد ثق فيا انني نقاد ليه بروجي مزيان وانايا كنبغي الا كنت غنخدم شي حاجه نخدمها بروفيشنال. سينو داكشي اللي قلت لك من الاول قلت له ما غتخلصنيش كنعطيك امور بيرفيكت. كون ما درتهاش بيرفيكت وما كنتش راضي عليها ما كنتش غنتخلص منها. واخا انا جلست بلا نعاس يومين غنسمي الا ما عرفتش غنقول هذه كانت وسيله للتعلم وفقط. دابا ما بقاش كافينا الجول الاول حيت وصلناه في يومين اللي هو $1000. دابا غنحاولوا نوصلوا لجول كبر اللي هو 10 المليون. نشوفوا واش نقدروا نوصلوها في هذه السيمانه ان شاء الله. دونك فتنا الجول ديالنا اللي هو 0.3 ايثيريوم اللي هي $1200 اللي هي تقريبا شي نقولوا شي 12000 درهم مغربيه. قلنا واش نقدروا نوصلوا للجول الكبير اللي هو 10 المليون يعني 100,000 درهم مغربيه. كنفيق بان هذا السيد صيفط ليا قال لي نقد الموقف راه شي واحد بيراتانا. دابا هذا السيد قال لك شي واحد دخل بيراطا ليه السيت ديالو حيت هو للاسف خدام بواحد شي دوستين هادشي فيه هضرت عليه انا في يوتيوب. دونك شي واحد يا هاكر يا يعني شي واحد خدام معاه وباين ينصب عليه مشى غير المعلومات في داك المينتين داك ديالو غير ليه غير العنوان ديالها وما يبقى يدوزو ليه الفلوس ليه هو يحبسها. جاب الله كنت علمته كيفاش يحبس الكونطرا يدير ليها بوز وبالفعل دار ليها بوز ويتواصل معايا قال لي حل لي المشكل. دابا مصيفط ليا وانا خارج قال لك حل لي المشكل راه شي هاكر دالي فلوسي. والمهم دخلت كنجري على ود. دابا خصني هادشي كامل اللي داير هو خصني نعاود نحطو في واحد ديديكيت سيرفر باش نحل ليه المشكل. حنا دابا في اني ديسك خصنا ندخل عند السيد باش نلقى نقاد ليه المشكل اللي عنده. وهذا جهدنا عليه دابا انت تشوف بنادم باغي يدير البروجي وما عارفش يخدم فيه. هادشي اللي درنا قال لي صافي. قلت له المهم غادي نشارجيك واحد ايثيريوم تعطيني انا ايثيريوم باش نتكلف لك حيت هذاك الشيء كياخذ عاود الوقت. علاش؟ حيت هو عندهم المينتين مع 7 الليل اللي هي 3 الصباح عندي. دابا راه 12 دونك خصني نمشي نعس حيت خصني نفيق مع الجوج حيت هما عندهم المينت غالبا مع 7 الليل اللي هي 3 الصباح ديالي. دونك وليت دابا خصني نعس مع 12 ونفيق مع الجوج باش يلاه نشد مع التوقيت ديالهم. يعني خصو يمنتي 400 واحد. اوكي هذيك 400 واحد شحال غيدخل منها هو 50 ايثيريوم. هذا ما عطا الله. اش غنديرو خليو هادشي. شحال هي 50 ايثيريوم 50 اللي ضربتيها يعني شي 200 مليون $200,000. لهذا بانني انا غنوقف لي يدخل 200 مليون. من الاخطاء اللي درت انني ما خدمتش معاه بالكوميسيون. واحد النصيحه اللي بغي نقولها للدراري الا كنتي عوال انك زعما دير شي بروجي بحال هكا وبغيتي توقف على شي واحد على شغله بحال هكذا يعني تنوض مع الجوج الليل وتبقى انت اللي سهران على البروجي وعلى هذا الشيء فنصيحتي انك تدخل معاه بكوميسيون. يعني انا مفروض اش وليت كندير كنعس مع 12 خصني نوض مع الجوج باش نوقف على السيت ونشوف بان حتى شي واحد كنقرا لي لوكس ديالو باش نشوف بان حتى واحد ما كيحاول يدخل ونخليه كيمينتي. يعني خصني نبقى فايق الليل كامل. دوك لي ديفلوبر اللي كيكونوا خدامين معاهم ولا كيطمعوا دونك كيصدق ناصب عليه ولا سارق ليه شي حاجه ولا فهمتي. انا هذا السيد من الاول بينت ليه حسن النيه. المهم هو الواحد يخدم بالنيه ديالو صافي. هادشي اللي نقدر نقول لكم. قديت ليه السيت كنت كندير معاه اني ديسك تيم فيور ولكن ملي قال لي خاصك تسهر معنا وهذاك الشيء غندير انا اللي غنتحمل المسؤوليه ديالو قلت ماشي مشكل نطلب ليه واحد ايثيريوم. دونك ملي قلت ليه واحد ايثيريوم قال لي مرحبا. قلت ليه واحد جوج NFT راك مازال ما صيفطتيهم ليا اللي كنا اتفقنا عليهم. قال لي
حتى هما ان شاء الله غادي نصيفطهم لك. علاش؟ حيت هو ولا خايف شي واحد يبيراطي، حيت اخر مره كان هو مكلف بالامور واحد شنو دار؟ دخل ليه الموقع ماشي سرق ليه الملفات، مشى غير للسمارت كونترا وحط ديالو. دابا راها شي 6 الصباح وكنشوف قدامي دابا راه داز تقريبا شي 200 مليون ديال لي ترانزاكسيون هنايا. السيد راه ناعس وانا جالس خدام ليه هنايا. نحط انا غير لادريس الواليت ديالي، وهذيك ال 200 مليون دوز لي عندي كامله، 200 الف دولار كامله دوز عندي، حيت هذاك السيد ما ديفلوبر ديالو ما والو، دخل حط سمارت كونترا ودا ليه 12 مليون. واخا هو السيت مازال عنده، ولكن الفلوس كيمشيو عند السيد الاخر. لهذا بغى شي واحد اللي يتكلف ليه، حطيتهم عندي انايا وليت مكلف ليه الليل كامل، وانا صار الليل والسيد راه ناعس. هذا الشيء باش ناخذ معاه واحد ايثيريوم. السيد انا بصراحه حاولت نقدر ذاك الجهد كان يستحق فقط واحد ايثيريوم بالنسبه لي، حيت ما كنتش بادي معاه الاول. دونك واحد ايثيريوم راه تبارك الله راه 4000 دولار ذاك الوقت. دونك سالا دخل هو ديك 200 مليون تقريبا. فقنا الصباح كانت الامور مزيان، قلت ليه بوزي ديك سمارت كونترا، قلت ليه بقيت كنصيفط ليه الفلوس. دابا هذا خدنا مع الغرض ما بقاش كيجاوب. بلوكاني اش كيجاوبني؟ والله ما عرفتش شنو غندير، واش بلوكاني ولا ما عرفتش. عطاني لا جوج نفتي، ما عطاني لا ديك الايثيريوم، ودخل 200 مليون. كنقول مع راسي كون غير درت الوالد ديالي كون ديك 200 مليون دازت عندي مباشره، ولكن حيت حاولت نخدم معاه بنيه طيبه صدق ناصب عليا، ما ديت لا كوميسيون ديالي لا والو، مع اني كنت كنشوف الفلوس كدوز مباشره قدامي. شنو غادي ندير؟ انا هو اللي كنت قاديت ليه السيت ويب، بلاتي ملي كنت قاديت ليه 200 دار انا اللي شريت ليه الدومين. قال لي راه ما كنعرفش نشري. دابا مزيان انني انا اللي قديت ليه السيت، وانا كنشري ليه الدومين كنطلبوا مني النمره التليفون ديالو. وكذا اخر حل نقدر ندير هو انني نصيفط ليه في واتساب. دابا انا لقيت النمره وطلع ليا باللي راه مكونيكتي، انا نصيفط ليه. هاي معاك الديفلوبر اللي صاوب ليك البروجي، واش كتحاول تجنبني ولا شنو؟ وما عرفتش واش حيت خاف ولا حيت عارف عندي المعلومات ديالو الشخصيه. عاد ما تجاوبني في واتساب، حيت كنت كنحاول نصيفط ليه في ديسكورد وفي واتساب في نفس الوقت وما كانش كيجاوبني كاع. ملي شافني مشيت عنده الواتساب ويقول لي اسمح لي راه كان كيحسبني غير سميتو، كان كيحسبني راني جاوبتك وراه تزيرات الوقت وراه عندي، كيحاول يتهرب. قلت لي ماشي مشكل، قلت لي المهم ها هي الواليت، صيفط لي داك الشيء اللي اتفقنا عليه. قال لي واخا الاحتسالي البروجي كامل زعما زيد وقف معايا حتى الاخر. دابا لقاني ساهل ليه، حيت ما ديتش معاه كوميسيون. الا ساليت معاه البروجي غيدخل 2 مليون دولار، 2 المليار. تخيل هو باغي يدخل 2 مليون ديال الدولار باش يعطيك ايثيريوم واحد. قلت ليه لا اخويا انا وقفت معاك على هاد الليله وما تبيراتيتيش. هذاك السيد الاول غير الساعه الاولى هو يسرق ليك 3 ايثيريوم اللي هي 12 مليون. قال لي وكذا، قال لي المهم ما كنعرفكش، تقدر تمشي تبلوكيني ولا ما تهضرش معايا ولا. قال لي خصني نعرفك شخصيا. انا قلت له انا ما نقدرش نعطيك الشخصيه ديالي، حيت للاسف انا راه بابليك فيغير وما بغيتش يكون عندي ارتباط حتى بشي بروجي. انا هادشي كنديرو ككيس ستادي المتابعين ديالي، وكنحاول نوريهم بانه ممكن انه يخدموا لي سمارت كونترا. لهذا ما نقدرش نعطيك. قال لي وانا ما نقدرش نخلصك الا ما عرفتش. قلت له اوكي ماشي مشكل. قال لي اعطيني الانستغرام ديالك ولا الانستغرام. عرفني حيت هو بغى يعرفني شخصيا. قال لي واش انت هو هذا السيد اللي كدوي معايا في واتساب؟ قلت له قال لي صافي جاوبني في واتساب. قال لي راه انت هو هذا. قال لي وراك مشهور هذا الشيء. قال لي واش تقدر زعما تدوي على البروجي ونزيدك 3 ايثيريوم؟ قلت له لا ما نقدرش، انا خصك تعطيني 30 ايثيريوم ما ندويش على البروجي، حيت ما عارفش النيه ديالك.
هو يقول لي بلا ما تقلق انا صيفط لك واحد ايثيريوم وهذوك الجوج الان اف تي اللي قلت لي عليهم، يعني الخدمه ديالنا ساليناها وهنايا كنا وصلنا للهدف ديالنا. يعني كانت عندنا واحد 0.3 ايثيريوم وزدنا عليها واحد ايثيريوم، يعني عندنا 1.3 ايثيريوم واللي هي تقريبا شحال $5000 دابا ولا $6000 تقريبا. من بعد بقيت جالس وانا نقول دابا وصلنا لنص الجول اللي هي $6000. واخيرا صيفط لينا ديك الجوج NFTs. كنت قلت للدراري الا كنتي دخلتي لشي بروجي في الوايت ليست فحاول انك داك البروجي تبيعه قبل من الريفيل، قبل ما يبان. ديما الا كانوا دي NFTs عندك قبل من الريفيل، يعني مازال ما تريفيلاو، حاول انك تليستيهم ماشي حتى يتريفيلاو، قبل من الريفيل ليستيهم. هادشي اللي غادي ندير دابا. دونك في هذه الحاله كتبقى حاضي الشارت نتاع المبيعات. بان لي المبيعات ديال هادو كيتزادوا، هما كانوا تقريبا مقيومين ب 0.15 الايثيريوم تقريبا 0.2 ايثيريوم، بان لي كيطلعوا الناس كيبيعوا ب 0.3 0.4 0.5 وانا نقول الا تباع واحد ب 0.5 اجي الليستي ديالي وانا الليستيهم ب 0.8 بجوج. دابا 4 الصباح ودونك بقى نعاس، خصنا نحاولوا نليستيوهم كيف ما قلنا، حيت حنا عندنا كيس ستادي خصنا نساليوها في اقرب وقت. دونك ليستيتهم بجوج ب 0.8. ملي فقت الصباح تقريبا تكيت مع ديك 4:30 ولا فقت مع ديك 7. عرفتي ناعس كتفاد التليفون وصلتني نوتيفيكاسيون تبعت شي حاجه فقدر نشوف شنو ويبان لي تباع الاول ب 0.8 ايثيريوم، يعني تقريبا جات شحال 0.8 ايثيريوم راه شي $3000 تقريبا. والله الا تباع والله الا تباع بديك 0.8 اللي قلت لكم. ياس بلاتي ترى الثاني ما ليستيتوش، الثاني لقيته ما تباعش. ملي طليت عليه لقيت راسي ما درتش كونفيرم، نسيت ما كونفيرميتش. المفروض انك حيت كتبغي تبيع كدير الثمن وكدير كونفيرم في اوبن سي. انا ديك كونفيرم مع كان فيا النعاس مع 5 الصباح ما كليكيتش عليها، كليكيت في الاولى في الطاب الاولى والطاب الثانيه نسيتها. وانا نقول اجي ليستيها بما ان هذه تباعت ب 0.8 هذه ساعتين ملي كنت انا متكي. نزعم دابا الصباح هذا خصنا نصلي، غادي ندير ليه 1.5 ندير 1.5 حيت فريمون بما ان عليه الطلب وتبع هذاك 0.8 نجربو. خليت هذا ما كونفيرمي، خصني نوض نصلي ونفطر ونشوف بلاتي كونفيرمي هذا يا ربي سهلها. اجي ندير هذه 1.5 واللي هي كان ذاك الوقت شي 7000 ولا $6000. قلت له 1.5 شي نص ساعه وهي تباع. وسبحان الله واخا دار 0.8 سما كونفيرماش باش تباع وزدق بيعها بالدوبل. شحال كنا وصلنا في لوغول؟ وصلنا $6000. بعنا وحده تقريبا شحال هي بعناها ب 0.8 وزدنا الاخرى ب 1.5 يعني $3000 وزيدها $7000 ولا $6000. هي الا زدنا داك التوتال ديال $6000 هي نقولوا ربحنا $14000، يعني فتنا داك لوغول ديال 100,000 درهم اللي كنا دايرين عليه، يعني وصلنا 14 مليون سنتيم مغربيه. تخيل هادشي كامل غير من بروجي واحد من كلاينت واحد. هادشي باش نبينوا للناس بان راه ممكن ديرها، فهمتي؟ يعني مهما كانت المشاكل، حيت هادشي واخا عاوتاني دابا راه بزاف ديال الحاجات كيوقعوك. مثلا كتدخل شي تيتوريال كتلقى فيه ساعتين، كتدخل تفرج فيه كتلقى داكشي اللي قلبتي عليه ناقص شويه، كتصدق داخل عاوتاني تيتوريال واحد اخر كتزيد تقلب وكتسرح في داكشي. ولكن انت باغي تتعلم، انت باغي، راه الفلوس راه ما كتجيش ساهله. راه بنادم باش يدخل 70 درهم في المغرب راه مسكين كيمشي يدير المرطوب، كيطلع يدير القبس، كيدير شي حاجه كيريسكي بحياته على 70 درهم في النهار. لهذا انت باغي الفلوس تدخل لك بزاف وما باغيش تخدم عليها. والناس ولات كتقلب على الربح السريع، يعني كيجي عندك واحد تيقول لك هاك 100 درهم وردها لي مليون ولا ردها لي 10000 درهم، وكيقلبوا ديما على الطرق المختصره. بنادم بغاش يخدم، ما عارفش بانه راه خصو يعمر دماغه، حيت دماغه هو اللي غيدخل ليه.
لهذا الحمد لله باش نبينوا اليوم درنا هذا الكيس ستادي من 0 درهم ل 140 الف درهم في اقل من سيمانه، وهذا الشيء كامل كاين موثق في البلوكشين، والبلوكشين ما كتكذبش. انا راه ما كتنتهيش القصه هذه، فقط كانت مجرد تجربه، ان القصه ما كتنتهيش الا بديتي الخدمه راه ما كتحبش. وانا فرحان صراحه بهذه النتائج، ماشي على ود ماديا 14 مليون ولا شي حاجه، ولكن حيت الحمد لله قدرت انني نبين لهاد الناس كثر اللي كيكون كيدير لك المشاكل وكيحاول يوقف لك على الرزق ديالك ولا باللي راه قادر انني نبدا عاود من الزيرو، حيت اهم حاجه هي شنو عندك في دماغك. حنا الناس ولاو بغاو الربح السريع، بغاو الفلوس السهله، ما بغاوش انه يخدم، ما بغاش داك الصهير، ديك الشيء اللي داز في ديك اليومين ولا ديك 3 ايام باش الصهير ديالها بحاول تعلم قدر الامكان، كتحاول تفورسي راسك انك تعلم. وزيد عليها كان في تحدي انه هو يستعمل المعلومات فقط اللي كان ديجا شرحهم هو في الفيديوهات ديالو ولا في انستغرام ولا في يوتيوب، الفيديوهات اللي ما كنديهم فيهم حتى شي واحد، فيديوهات جالسين تمايا ما كاينش اللي معبرهم. هادشي هو اللي كنت حاولت نطبق. كان ممكن انني نسهل على راس، يعني نسهل على راسي الخدمه باستعمال شي لانجويج كنفهمها في البروغراماسيون ولا شي حاجه، ولكن انا بغيت نستعمل فقط داكشي اللي كنت شرحت لكم. دونك هذا فقط كان واحد الكيس ستادي بسيطه باش نموتيفيوكم، وبغيناكم تعيشوا معنا هاد التجربه ديال كيفاش كتبدا الحاجه وكيفاش كتسالي، ودوك المعارف ودوك الافكار اللي كان خصهم يكون عندكم، حيت اغلبيه كيكونوا كيشوفوا غير النتيجه وما كيشوفوش داكشي اللي كيدوز في الباك جراوند. لهذا انت اللي كتفرج فيا والحمد لله صحتك مساعدك ولا راه قادر دير نتائج اكثر مني، يعني تسهر اكثر مني، قادر انك تخدم اكثر مني، قادر انك تسول الناس. انا ما عنديش الحق، انا ما قراتش نمشي شي واحد ديفلوبر او لا شي واحد صاحبي كيفهم شي حاجه ونقول ليه قاد لي هذه سهل عليا الامور ونفرق مع الفلوس، ولكن انا ما قادر في السيتياسيون ديالي باعتباري كبابليك فيجر او لا شي واحد اللي خصو يخلق لك المعلومه، كيتفترض عليا انني خصني ولا كيتفرض عليا انه خصني نمشي نجيب لك يعني المعلومه يعني بنفسي، ما نقدرش ناخذ يعني النصيحه ولا المساعده ديال شي واحد اخر. هذا الشيء اللي كاين. كنتمنى انه يكون عجبكم الفيديو، تكون عجبتكم هذا الكيس ستادي، تكون فاتتكم شي حاجه. السلام عليكم. فان ما عرفتش شكون. فين تورناج؟ بصح جلس. ما كيتئنداش بحال هكا. لا واش غادي نديروه؟ كيتئندا بشي سؤال من عند ما عرفت. صافي مزيان. شفتك خونا حي. يلا يمكن تمشي بحال هكا. عييت اخويا عرفتي. صافي بارك ما تقولش جمله. صافي يلا السلام عليكم. سلام.